السلام عليكم حبيباتي كبيداتي الغزالات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كدايرين مع شي حال سخون؟ كدايرين مع شي صهد؟ الله يبرد علينا وعليكم ويجعل ربي يدير لنا شي تاويل، يحفظنا ويحفظكم. يا اختكم اليوم كما كتشوفوا باديه معكم من الرجله. ها انتم اخوتي، غسلتها ونقيتها، دابا غادي نقردها. غادي اخوتي نقردها وندير لها التوابل هي الاولى، وغادي نتابعوني على الغديوه ديالي اليوم شنو غنطيب فيها. يلا خوتي، اللي عنده الرجله يحضر اليوم، هي كتجي زوينة بحال الشرموله، كتجي بحال المقبله. صافي خوتي، هانتوما كما كتشوفوا قردتها، غندير هنا في هاد الكوكوط. اسراء سكتي سكتي، كديري بساله اسراء. لا لا بنتي ما كديرش بساله، انا بنتي زوينة ما كديرش قباحه، ما كدير حتى شي حاجة. ياسر حتى اللي كدير قباحه ياك. هانتوما خوتي عندي الثومه كديرها في الفريكو، نلوحها هنايا. هانتوما غندير لها ميها باش غادي طيب، وغادي نسد عليها ونرجع معكم باش تشوفوني ان شاء الله اش غندير للغدا. خوتي كما كتشوفوا بعد ما رديت الرجله ديالي طيب، هنايا خوتي راه نصور كيتعطل عليا، كيلقاني كنشقى. حكيت هنا واحد 3 المطيشات كبار حكيتهم، انا راه طباخه ماهره. مالك ما يتفرجوش فيا المتتبعين ديالي، انا راه كنعطيهم دائما، كنعطيهم الجديد. ها انت دابا درت الربيع غنقردو كما كتشوفوا خوتي. الحريره ما كتبغيهاش؟ ايوا واش المتتبعين راك باغيين الشهيوات في هاد الحال سخون. خوتي كما كتشوفوا غنطحنوا السرديل. هاري هادي الصراحة أول مرة غادي نطحن فيه، نشوفوه كيفاش كيديروا له بحال ما عشان صايبه لك السير. انا وريك انا. خوتي هنا درت الربيع، غادي ندير شوية ديال العطريه، اش غادي ان شاء الله ندير لاصوص. هنايا عندي شوية الخرقوق، شوية سكينجبير، وغندير شوية البزار، الخرقوم عرق، القزبر يابس، ندير واحد شوية التحميره، ندير واحد شوية الخرقوم ملون، ندير شوية الزيت، ندير مليحة. صافي اخوتي غنديرها تشحر، تشحر ليا هاد لاصوص مزيان ونرجع معاكم. هنا اخوتي كما كتشوفوا طحنت الحوت السردين، غادي ندير نفس العطريه اللي درت في الشرموله غادي نديرها ان شاء الله هنا في السردين، البزار، سكينجبير، كاع التوابل المعروفين. صافي اخوتي غندير شوية فيه شوية الملح، قويش الملحة، شوية الزيت، شوية الخرقوم، غندير شوية الربيع، بقى ليا الثوم اخوتي غادي نحكها نديرها نسيتها. خوتي اختكم هنا ان شاء الله كما كتشوفوا رديت الغديوه ديالي، لاصوص كتحرق. الحوت ان شاء الله غادي نديرو كفته، ها هو عطرتو، درت فيه الثومه وزدت فيه شوية الحامض. صافي خليته هنا كيرقاد بين ما تصايبت ليا لاصوص، حيت الحوت دغيا كيطيب. هنا خوتي كما كتشوفوا عندنا شوية البيبي، ها نتوما. تبارك الله ال bébé، هانتوما تبارك الله الفخد، هانتوما تبارك الله الفخد ديالو ما شاء الله، داير 700 ريال اخوتي. هانتوما غادي نغسلو بالحامض والملحه ونرقدو في البانيو ونرجع معكم، حيت اخوتي ما كاينش اللي كيصورني، داكشي علاش كنبغي نوريكم لقطات ونقطع ان شاء الله ونرجع معكم. هانتوما خوتي دابا كما كتشوفوا بعد ما رجعت معكم، هانتوما غسلتو حكيتو بالملحه وزدت عليه هنا تاني الملحة والحامض. هاد الطريفات غنخليه ان شاء الله مرقاد يشرب ليا باش يحيد من دوك الصفوريه وكلشي، عاد نعاود نغسلو ونصفيه ان شاء الله ونديرو في الماكي وخليكم معايا خوتي. هنا خوتي كما هيا la sauce ديالي هي كطيب، هانتوما خوتي كما كتشوفوا la sauce هي كطيب. هنايا خوتي هي الرجله هنا كطيب. غادي ندير صافي، غادي ندير نكور كوارات نتوما الحجم اللي بغيتو، يا كبار يا moyen يا نتوما خوتي كما ها هانتوما خوتي. انا درت بغيت نديرو في هاد الطاوه حيت كبيرة باش تهزو ليا وما يجيش شي فوق شي، داكشي علاش بغيت نديرو فيها. صافي خوتي هانتوما كما كتشوفوا غادي ندير ليه كامل بحال ما كنصورو ونرجع معاكم. وهنا خوتي اللي باقي ما دارش واحد like يديرها، الله يدير لكم التصر في الجنة، الله يجعل ربي يسهل عليكم، الله يجعل ربي يعطيكم حتى يغنيكم، الله يجعل ربي يحفظكم من كل شر ومن امراض ومن كل اذى يا ربي. اللي باغي شي حاجة يا ربي تحققها ليه وتيسر ليه. وهذا ما كان خوتي، بارطاجيو وديروا واحد like واحد commentaire تحفيز فضلا ليس امرا، وخليكم اخوتي معايا ان شاء الله نكملوا ونرجعوا معاكم. تشوفوا الرجله ديالي بعد ما طابت، معكت ديك الثومه اللي درت ومعكت سميتو الحامض، درت فيها طريفات ديال الحامض وزدت فيها خوتي حتى الربيع راه ما شربتوش معاكم. هنا كما كتشوفوا غنزيد فيها شوية ديال الحار، الهريسه اللي كيبغي الحار غادي نديرها. هنايا خوتي عندي شوية البزار وشوية التحميره غادي نديرهم، وغادي نزيد عليهم شوية الزيت. انا ما عندي الزيت البلدية، غندير غير الزيت الرومية. صافي غنزيد شوية الكمون، ندير شوية الكمون. صافي اختي غنرد التشحر ونرجع معاكم. وهنا خوتي الكوار ديالي هانتوما كما كتشوفوا ما شربتش معكم، زدت عليه الزيتون، زدت واحد الفليفله حارة، واحد فلفله خضراء حلوة، واحد المطيشه من الفوق، وهو كيطيب لاصوص ديال الحوت كطيبه. نتوما خوتي كيفاش جات تبارك الله. وهنا خوتي ها هي الرجله كيفاش كتجي، راه كتجي زوينة. زدت مليحة خوتي، ما بقاوش ملح، الهريسه فيها الملحة والحامض تا هو فيه الملح، كتجي يا سلام هاد الرجله كتجي واعرة. وخصوصا اللي كان عنده الزيت العود يزيد معاه الزيت العود، راه ما تشبعوش منها. هانتوما خوتي كما كتشوفوا طيبتها غير بشوية الماء، سديت عليها راه ولات زبدة. صافي دابا غير تشحر ليا دخلوا لها دوك التوابل اللي درت لها، صافي غنطفي عليها حيت طايبه. كتشوفوا غنشارك معكم واحد جوج كيكات، وحده ديال الحامض وحده ديال الليمون وشي بيضة وحده ان شاء الله. غادي ندير هاد الكيكه. هانتوما عندي واحد البيضة، عندي السنيده، غنطرب البيض والسنيده ونرجع معاكم. خوتي كما كتشوفوا هنايا دابا درت البيضة والسنيده، ذوبتهم مزيان طربتهم، نزيد عليهم الزيت، صافي خوتي. هانتوما بعد ما درت ثاني الزيت، دابا غندير واحد الكاس ديال الليمون، خوتي عندي هنا واحد الكاس ديال الماء دافي، دفيتو. خوتي ها القوام ديال الكيكه ديالي كيفاش كيجي، ها نتوما صافي. خوتي هذه دابا غنديرها في هذا ال moule، اي moule عندكم ديروا فيه كيكة ديالكم. انا غنخويها في هذا ال moule. هنا خوتي غندير الكيكه الثانية، ما غسلتش البانيو، نضرب فيه غير كيكة ونعاود ندير فيه كيكة اخرى كما كتشوفوا. زيت السنيده، غنطرب البيض والسنيده ونرجع معاكم. اختكم كتزيد الزيت تدريجيا. ها نتوما خلط كوب الزيت، خلط كوب الزيت، خلط كوب الزيت. خوتي خلط كوب العصير ديال الحامض. ها نتوما نخلط نكب، نخلط نكب. هنا خوتي نخلط، ندير الفورص، ندير الفورص، غندير الغراف، نحرك ونشوف تاني واش غنزيد ولا غنقص. نقيس ما غنقصش، صافي كلشي تخلط. غتزيد غتزيد. خوتي غنزيد هنا، باقي خاصني نزيد الفورص. صافي هذا هو القوام ديالها. زدت ليا جوج غرايفات. دابا غندير الخمارات. مديوش عليا اختي راه الروينه. بغيت نحيد هاد الكيكات، ملي زدت الغدا وساليت حيت غنحيد ندير الكيكات حتى هما يطيبوا. عاد غندوز نحط الغدا ونخلي الكيكات في الفران يطيبوا. نحط معكم الغدا وان شاء الله تيطيبوا الكيكات وغنشاركهم معاكم. شوفوهم كيفاش جاو، كيكة الحامض وكيكه ديال الليمون. دابا الليمون موجود والحامض موجود، نشاركوهم معاكم ونديروهم في هاد الحال سخون اخوتي الكاسكروط. وانتوما معايا خوتي. هادي غنديرها في هاد ال moule اللي شكل الشفنجه، غنخويه ان شاء الله، ندخلهم الفران. نخليكم معايا باش نحط الغدا وتشوفوا كيفاش جا ان شاء الله الغديوه ديالي. خوتي هنا كما كتشوفوا غنحط معكم الغديوه، بسم الله. هانتوما خوتي تبارك الله كيفاش جات. هانتوما خوتي شهيتكم فيها. هنايا نتوما الرجال تبارك الله كيفاش جات. نحطو ان شاء الله الغدا حتى هي كتجي يا سلام. نتمنىكم تجربوها تعجبكم. خوتي هذه هي الغديوه ديالي، الحوت كواري هو هذا خوتي كما كتشوفوا. درتو هنايا هذه الرجله خوتي كتجي زوينة مشرمله لذيذة. هنا خوتي خبيز ديال الدار خبزتو في الفران ديال الزنقة، واخا هكاك ما كيجيش خبز زوين. شوفوا شنو نديرو خوتي. وهنا خوتي شوية الكرموس هانتوما شهيتكم فيه. وهذه هي الغديوه ديالنا صيفية بالامتياز. ان شاء الله خوتي غنتغداو ونشارك معكم الكيكات ديالي راه دخلتهم كيطيبوا في الفران. خليكم معايا خوتي، ديروا لي like، الله يدير لكم القصر في الجنة خوتي، والله يحرم لكم الوالدين، الله يسهل عليكم والله يحفظكم. كما كتشوفوا بعد ما تغديت خليت الكيكات ديالي طابو. هانتوما تبارك الله كيفاش جات. هانتوما هذه ديال الليمون، وهذه خوتي اللي درت بالحامض. هانتوما تبارك الله حتى هي كيفاش جات. هانتوما خوتي هادو هما الكيكات ديالي كما كتشوفوا هانتوما كيفاش جاو تبارك الله. هانتوما خوتي ها الكيكه الاخرى اللي درت في ال moule الداير هي هذه، رشيتها بالكوك زينتها. وهنا كنتمنى الفيديو يعجبكم وينال اعجابكم، وديروا لي واحد ال partage واللايكات فضلا ليس امرا. الله يسهل عليكم والله يحفظكم، وكنقول لكم bye bye عليكم، الى اللقاء حتى شي فيديو قادم ان شاء الله. وهنا غيسالي الفيديو ديالي خوتي.